لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود. بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب عين، اليوم راح ناخذ توصيلات ال unit الاول. okay، عندنا فقط تمرين واحد بهذا ال unit اللي هن هذني الموجودات قدامكم، فقط هذني تحفظوهن وكافي. صدقوني كلش هواي يكررون بهن بالوزاري، فركزوا عليهن وخلي اقراهن لكم حتى يسهلن. تمام، نجي لاول وحده. هو شلون راح يعطيك؟ راح يعطيك جدول، يعني هيك يعطيك مثلا list A و list B. okay، يخلي لك مثلا بهذه يقول لك واحد واحد مثلا sweet، ما يكفي اللي هي هاي اول وحده يخلي لك اياها. وبال list B هنا يكتب لك A shop، خليها هيك shop. okay، فانت من تجي تريد تحل شو تكتب؟ تكتب واحد واحد اللي هو هذا، اللي هو الاختيار مالته A shop. تمام، هيك تحل، تكتب الرقم اللي هو هذا واحد، بعد الاختيار مثلا كان A shop، وهكذا. فيعطيك هيجي وهيجي وانت تختار من هذا توصل. تمام، هن توصيلات. زين، نجي نقراهن. عندنا اول وحده اللي هي shop، تمام، توصلها الى sweet، العفو، الاول وحده sweet اللي هي توصلها الى shop، محل sweet حلوى، shop اللي هو محل، sweet shop. الثانية car، car اللي هي السيارة، car brake موقف مال السيارات، brake هو موقف مال السيارات، ال car السيارة. الثالثة information، information معلومات، desk، information desk قرص مال معلومات، هذا ال desk اللي هو قرص المعلومات اللي هي information. الرابعة disc brakes مكابح اللي هن اللي نقول عليها احنا البريكات، disc brake. خامسة insect proof، insect هاي ال insect اللي هو الحشرات، ال proof اللي هو قاتل الحشرات، القاتل proof. ستة air bag، ال air bag كيس الهواء، ال air bag هذا مال السيارات اللي يحميك. سبعة swimming pool، صارت كلها كلمة كاملة، المسبح swimming pool. video، الفيديو اللي هو احنا كل احنا نعرفه الفيديو، ال video game، game اللعبة، video game صارت فيديو توصلها الى game، توصلت ل game. تسعة sun، okay، توصلها الى roof، sun roof فتحة السقف. okay، ال sun هي مرات تجي بمعنى الشمس. 10 litter bin سلة المهملات، bin المهملات. 11 shop محل، مو قلنا احنا هنا بالاولى محل، shop assistant مساعد، المساعد ال assistant هذا مساعد المحل، مثلا هذا اللي يشتغل بالمحل هذا نصيح له shop assistant. تمام، مساعد صاحب المحل. 12 security، security امني، guard حارس، security guard. 13 mountain، mountain جبل، bike دراجة، mountain bike دراجة جبلية. آخر وحدة tooth brush فرشة الأسنان، tooth اللي هي الأسنان، ال brush الفرشة، فرشة أسنان. okay، هذني كلهن التوصيلات مال ال unit الأول.